لازمك اي مساعدة؟ لا لا شكرا سيادة القاضي. هذا رقمي، حاكيني ضروري. سيدي السيارة جاهزة. يلا يا ابني، لا تنسي خلي ابوك يحكي معي، ضروري يحكي معي. ها والله بعد زمان. ماما ليش طلقك البابا؟ والله أكلك كثير طيب، وبيقولوا أقرب طريق لقلب الرجل معدته. كنت شاطرة بالطبخ بس ماني شاطرة بشغلات ثانية، بتوقع كانت بتهمه أكثر. آخ بس لو جبتي لي أخ يا ماما. لو كان عندك أخ كان قمعك ليحس برجولته. اليوم رح يعيدوا فيلم التايتانيك. لك ما مليتي منه؟ صرتي حاضرتيه 5 مرات. كيف بدك يعني ملم الرجال بيختار الموت من شان حبيبته تعيش؟ هذا بالفيلم، أما بالحقيقة البطلة رمت حبيبها بالبحر ونفدت بروحها. لك ما بكفي المجتمع، كمان بالسينما بدهم يزيفوا الحقيقة ويصوروا الرجل فارس مغوار. العمى.